وسلم. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا. هنعمل مع بعض النهارده بقى مسقعه، اكله كلنا بنحبها. جبت البدنجان، عملت المقادير بتاعت البدنجان، قطعته ورشيت عليه شويه ملح عشان ما يشربش معاك زيت. قطعيه وتحاول تقطعي القطع ايه تكون سميكه شويه. وعندي فلفل احمر، فلفل اخضر، اي فلفل موجود عندي. وعندي كوسه غسلتها وقشرتها وقطعتها. الكوسه بقى بتبقى بارده في المسقعه وبتخليها طعمها جميل، جربوها كده وهتعملوها على طول. وعندي التوابل بقى، ملح وفلفل وكمون وشويه كزبره وشويه بابريكا. وعندي صلصه، وعندي معلقتين كبار ثوم مفروم، وعندي طماطم عصرتها وصفتها، وعندي معلقتين زيت. واحط على الطماطم ديت معلقه سكر عشان ما تعملش حموضه كده تبقى غالي. هنعمل بقى ليه البدنجان بقى، ماشي؟ زيت ما تملاش قوي عشان ما تفرش منه. وهنمسك وهنقلب البدنجان لما الزيت يسخن. بس البدنجان يتقلب في الزيت. البدنجان بقى فستق جميل، مكرر جميل موجود جاي من القطر. هنعمل بقى شوية مسقعة كمان كده، طعمها بيبقى جميل. خش البدنجان ده نسيبش فيه مرة واحدة عشان على ما الزيت، عشان الزيت ما يبردش من هنا مرة واحدة. نزل التلبيك كده.
فلفل، طماطم مرعوب. ما يدبل معاكي كده يعني. العرايس الجداد بقى اللي عليهم الطبق ده الفلفل يدبل اهو. عارف ان هو استوى من قد ايه ده اللي بيتعمل معانا. بس كده خلاص. بعد السمنة عملت فيه سمنة كبار والثوم معلقتين الثوم بركت تطلع نفسي يعني ما حمروش قوي يمكن ابدا يعني ما تخافش تكون تطلع نفسي كده بركت تطلع هنزل بقى بمعلقة خل دي ريحة جميلة أوي المسقعة هنزل بقى بالتوابل بتاعتي الله عليك جميل. انزل بالصلصة صلصة طماطم بس هسيبها لما تتسبك بقى هنزل بكل حاجة دي. صلصة معايا بقى اهي خمس قاعد سبكت اهي بقى قوامها جميل اهي كده بقى انزل بقى بالبرنجان بسم الله الرحمن الرحيم الشطه ده بقى اللي طعم ليه انزل بالكوسه اللي انا حمرتها اهي كوسه محمره الله بقى ريحه جميله الفلفل المحمر المسقعة بقى جميلة وريحتها طالعة جميلة واو رائعة اعملي لايك بقى اعملي لايك وشير جربيها بقى جربها بالطريقة دي جميلة متقلبش كتير بقى عشان تبقى قطعة بقى زي ما هي كده ده تقلبي واحدة بس ونقطع عليها تدي بقى مع بعضها كده تبقى جميلة شوفوا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على النبي جميله ازاي سبيك ده تغيرت بقى الطبق بتاع دي حط اللايك حط لايك يا حبيب قلب بسم الله الرحمن الرحيم
لو عايزه تسبكيها بقى في الفرن يعني سبكيها بالخيار، انا بحبها كده. الريحه بتاعتها طالعه جميله جميله، ريحتها طالعه جميله. اتفضلوا بقى من هنا وشوفوا.